إن الذي يجري اليوم في اليمن والعراق وسوريا وليبيا يمثل عارا في جبين الأنظمة العربية التي تنصلت عن مسؤولياتها القومية وانكفأت على قطريتها وتركت نار الفرس تشتعل وتزحف في أرض العرب تحرق الأخضر واليابس. وأن لم يصطفوا مع جبهة العرب القتالية تحت راية التحالف العربي بقيادة المملكة العربية السعودية ستحرقهم نار الفرس عاجلا أم آجلا، وسيلعنهم الله والتاريخ ويلعنهم اللاعنون. ولا مكان لإيران على شبر واحد من أرض العرب. ونذكر بل وندعو في هذه المناسبة التاريخية الكبيرة جميع أقطار الأمة ودولها إلى مساندة عاصفة الحزم والالتفاف حولها رسميا وشعبيا حتى يتحرر اليمن وتعود الشرعية الوطنية على كل أرضه ومدنه وقراه، ثم يتحول ثقل الجهاد القومي الرسمي والشعبي لتحرير العراق وسوريا ولبنان وليبيا والأحواز والجزر العربية الثلاث، وتعود إيران إلى حجمها خاسئة قبل أن تدور عليها الدوائر فتذوق وبال أمرها، فتذوق السوء والخذلان والهوان بما أجرمت وعبثت وافسدت وقتلت وشردت وأحرقت ودمرت في العراق وسوريا واليمن.